كيف ما كتجينا هنا كندا، c'est un territoire ديال transition. كتجي هنا كتجمع الفلوس، الله يعطيك. تحرك في هادشي بلاصة اللي بان اخرى. لي. شنو بغيت تزوج؟ لا، انا ما غنتزوج، والله ما غنتزوج. من حقه. لحد كنكبر ولو عندي العشرة نقدر نحسبو بيديا. لا، انا ما كرهتش غدا نرجع يوسف اصاحبي، والله ما كرهت، باغي نريح مع الوالد ونبقاو في قهوه، نقراو ال journal، ندويو انا والوالد في السياسه، ندويو انا والوالد في الكره. Jeune واحد قدك في المغرب، الحلم ديالو يجي لهاد البلاد هادي. Yo guys، j'espère راكم بخير وعلى خير. اليوم épisode جديده، معنا واحد جوج ديال les phénomènes، غنهضروا على بزاف ديال اللعيبات. معنا بلو و خليل. دراري، مرحبا بكم. الله يبارك فيك ابا يوسف، شكرا على الاستضافه، وشرف كبير نحضروا معك في الحلقات اللي كديرها. هادشي اللي شاف هاد الفيديو هادي. Copier-coller، copier-coller، داكشي اللي قال، copier-coller، بحالو بحالو جانا. مزيان، بلو عنده عربية شوية مهرسه. ها هو بدا بيا انا الاول. احنا عندنا عربي ديالي الفرنسا. مقاده، عربي ديالي مقاده، مالك؟ الدراري غادي تشوفوا بيه. بلو، انت تزاديتي هنايا ولا في المغرب؟ لا، مزود في كازا. في كازا. حي فين الفرح. بلاصة حي الفرح، OK. وشحال دوزتي دابا في كندا؟ واحد 10 سنين. 10 سنين. À peu près، plus. استفدتي منها بزاف ولا والو؟ دوزت وقيت. انت خليل؟ سيدي هنا كبرت في سيدي. دابا الدراري، تخيلوا معايا كتفرجوا في واحد، هذا تزاد في حي الفرح وهذا تزاد في كندا، و normalement خصو يكون ال contraire. تزاديت هنا وكبرت في سيدي مومن. شحال دابا انت هنايا؟ شي 10 سنين دابا. استفدتي شي كاينه حاجة؟ 10 507. استفدتي شي حاجة في هاد كندا هادي هاد 10 سنين هادي؟ تجارب بزاف في الحياه، راه الا خلاتنا نوصلوا لشويه. La même réponse que lui، جا بحالو، حتى انا بحالو، حتى انا. وقلب قلب لي شوية على حتى انا استفدت بحالو وعشت الحياة وعجبتني كندا. sauf si شوية لها، sauf si شويه. قلب عليه، قلب عليه. الدراري، اليوم نهضروا في بزاف كل ديال يقول البلانات. على روحه. سولو هو نهضروا الاول. بزاف ديال البلانات. سولو هو نهضروا شوية في الأول. les relations. لا لا لا، بتسول هو الاول. سولو الأول. بان لي داك اللي كنقولها. كيمشي معاك، ياك؟ سير سير. خويا باغي ننتحر انا، انت باغي انا باغي تنتحر. ننتحر، oui. مصيبك. Très bien الامتحان. مزيان هاد ال plan هذا. الدراري، نبداو شوية les questions ديال les relations، العيبات هادي. انت واش تقدر تخرج مع دريه اللي déjà خرج معها شريك؟ معاه انت، والله راك متفق. سير. لا، zéro. Mais ça dépend qu'est-ce que tu veux dire par relation. زعما عشيري يهضر معاه ولا عشيري يصيفط لها ميساجات وهي ما عمرها ما جاوباتو؟ كتعرف عشيرك. واش عشيرك واش انت باغي تصاحب معاها زعما mariage لعيبات ولا باغي تصاحب معاها البرتوش وداك الشيء؟ C'est ça. لا لا، انت بغيتي تخرج مع دريه، لقيتيها، انا دخلت لقيتيني ملايكي ليها déjà، لقيتيني déjà ندير لها abonné ولا سي في الله يسهل انستغرام. عليك، سي الله يسهل عليك. انا قلب عليه صافي، قلب ستة تسعود صافي. هذيك الدريه صافي. Si par exemple باغي معاها داك الشيء معقول وداك الشيء، non، c'est mort. ولكن parce que on est là pour dire la vérité، الا ما كانش المعقول وداك الشيء، لقى صاحبي زعما مصيفط لها message وداك الشيء، مشى هضر معاه هو الاول، شو عشيري وقع شي لعيبه؟ اه لا، صافي. Exact. هذه تا هو plan. صيفط لها message وما عمرها ما جاوبتني، صافي، كاع تت انت خويا خليل؟ خويا ما كتبش عليك، خدام بال principe ديال الارض الله واسعه، فهمتي؟ هذا ما نقدر نشوفها عشيري داير لها abonné ولا داير لها j'aime، صافي عوج، فهمتي؟ ولا كيعرفها ولا déjà دواليه عليها، فهمتي؟ الدريه ما خص l'entourage ديالي يعرفها حتى واحد، فهمتي؟ خصني نكون كنعرفها انا وامها فقط، فهمتي؟ وكاين عاوتاني دراري اللي العكس، فهمتي؟ كتحلالي هذيك والله اللي يتبسع. مع عشيرو. Voilà، oui، فهمتي؟ كتحلالي هذيك اللي مع كيتسنى عشيرو. غير تخرج. كيتسنى كدا باش يدخل راه غوارديولا تدخل ليه. لا، ما بلانش، ما بلانش، والله كاين اللي فهمتي كتحلالي هذيك اللي مع صاحبه، خصو يبقى وكتلقى سامر على عامين 3 سنين. Ouais، c'est ça، والله كيتسنى passe du temps. تسالي معاه يبقى يتسناك، عشنا شي ورا. كيرخيك. الا راه صافي. كاين مليار ما عندهم ما دريات. يدير، تعال تكمل معاه، تعال، بسم الله. لا، هذه صعيبة بالنسبة لي انا. الا كنت بغيت تخرج مع دريه وهذه، راه خص plan ديالك يكون بوحدك انت وياها، ماشي لا راه هذيك راك كنعرفها وهذه، باش كتبقى حتى انت tranquille في la relation ديالك. باغي تعرفها، ولكن parce que là on parle vraiment si tu veux te marier avec elle، tu veux une vraie relation. Relation ماشي غير supposé باش كتكون مع بنت ماشي هي غادي تمشي تتزوج بها. ما كيفاش فهمتك؟ انا مع دريه كنتعرف عليها en relation، كنتعرفوا، يقدر ربي ما يسهلش في ذاك البنت، واش فهمتي؟ 100%. Ouais، ماشي زعما انا ولكن انت من الاول شنو هي النية ديالك؟ En couple غنتزوج. ولكن شنو هي النية ديالك déjà de base مع ديك الدريه؟ ونتعرف على ديك ال relation، هي كتعرف OK، oui، là je 100% d'accord، ما فهمتي؟ كاينش، صافي. كتعرف على ديك كيف البنت. ما قال. ولكن هي دائما وما. الهدف الاسمى راه هو الزواج normalement. بالنسبة لي انا لا لا لا، بالنسبة لي انا لا لا، انا بالنسبة لي لا. ولا بيل. انا غنجبد صداع عاوتاني، غنعاود عاوتاني لا، الفيديو لا. الاول. خويا، انا بعدا شخصيا اش كنتعرف على شي بنت، surtout مغربية وبنت الناس أنا وكذا، بالنسبة لي يكون لا. الهدف هو الزواج. انا لا، انا كنعرف اخويا، كنتعرف على دريه relation، كان relation غنتعرف عليك، كتعرف عليا، تقدر ما تصدقش، ما تصدقش، سيري غيرها، ماشي. 100%. هذا هو الغلط اللي كدير. انا غادي نكون مع بنت، لا صافي، هي هادي. غندير كلشي على هاد البنت هادي باش هي هادي اللي غادي نتزوج بها. ربي راه ما استاهلش فيها، راه ما استاهلش فيها. ثاني حاجة اللي كانت العقلية ديالها، انت كتبدا تعرف عليها وتلقاها هبيله، تلقاها حمقى هاد البنت. شوف. صافي قلت السعود، ولكن parce qu'on parle pas de la même chose. تسمحوا لي، ال théorie، انا قلت هاد اللعيبة اللي جبت، ال théorie ديالي، التجارب ديالي في الحياه. كل ما الدريه كانت زوينه، كل ما كتكون مسطيه. هذه بالتجارب ديالي اكتشفت هاد اللعيبة هادي، فهمتي؟ كتكون هي زوينه، هي ظريفة ظريفه، وكتكون شوية كذا، ولا كانت زوينة كتكون شوية هاربله. يعني الظريفات خايبات؟ لا، ما قلتش ظريفات خايبات. ها هو الدريه كل ما كانت زوينه، داك l'ego trip ديالها كيتفرقع شويه. فاش كتمشي تقرب لك تعرف الوجه الحقيقي. اه، داك l'ego ديالها كيكون مفرقع، وكل ما l'ego تفرقع كل ما كتكون تسطيه اكثر. المهم هذه هي النظرية ديالي. Non, ça reste du cas par cas. داكشي علاش كل الزين وحده مسطيات أنا. كل وحده وال plan. plan ديالها، فهمتي؟ Tu peux pas dire une généralité بحال هكا، عرفتي؟ Parce que je peux ramener des preuves matérielles، نجيبو الدريات نقول لك آه non، وحده تكون تمنى في laboratoire صاحبي preuve ولا تا سطيني هذا صاحبي preuve. خويا، انا هادشي اللي بان لي انايا. لا لا، والله الا عندك كتقرب من شي دريه عاد كتلقى داك الحماق ديالها. لا، شوف والله وديك شوف، الهبلة كل ما ديالها. كانت الدريه زوينه، كل ما داك l'ego كيكون ديالها مفرقع ديال بصح، وكتكون شوية شي هبلة والله، وما عرفتش. فاش كتدخل تعمق كتلقى. اه، ديما كتكون، فهمتي؟ دوزو للسؤال الثاني. تفضل ابو يوسف. خليل، هو باش نبداو دابا، ياك؟ سير. مرحبا. دابا انت اللي كنتي مع دريه، ياك؟ كدير salaire اكثر منك، واش تقدر تبقى معاها ولا تحبس معاها؟ واش كيضرك هذا ال côté هذا؟ خويا، انا anti جواج. كدوي على الجواج مثلا؟ اه. انا ما انا anti جواج، فهمتي؟ الجواج كيبان لي مشروع فاشل في 2025 زعما، فهمتي؟ شنو، ما تجوج؟ لا، انا ما غنتزوج، والله ما غنتزوج. من حقه. صعيب الحال، فهمتي؟ الجواج غادا وكتصعب القضية. عرفتي هاد ال plan هذا دابا مع 2025 نقدر نبقى معاك relation 10 سنين، ولكن جواج. عاوتاني 2025 وهنايا في كندا، في المغرب عاوتاني كاين وكاين la pression ديال la société، غتقول لك خاصك تزوج باش تقدر بها بين دروبه. كدوي على المغرب. كندوي على المغرب، عندك هذيك la pression sociale، ولكن هنايا دوز معها حتى حياتك كاملة تقول غاديها فيك. اه، فاش تكون دريه. وانت دابا السؤال ما جاوبتيناش عليه، ما ديرش شي skip. لا لا، والله كندوي معاك انا. هاد المشاكل ديال دريه كدير اكثر منك، مراتك تخدم، مراتك تريح. تمام، ما كتوصلش لهم هاد كاع. المواضيع ما كنعمرش بهم راسي، ما كناقشهمش كاع بتاتا، لانه فهمتي؟ ناضي. ولا ما بغاش يتزوج. اه، المهم هو من شوف حقه. مرتاح حقه. في واحد la solitude انت تقدر ديالي تاخذ مرة واعر كدير زوين. salaire اكثر منك. انا المشكل اللي بغيت نقول لكم، شنو باغي ندير، شنو ال projet ديالي. ما غاتيقنيش، غنجيك هبيل. انا ما تخدمش بالنسبة ليا. وراه من حقك. انا ما غاديش نقرب للجواج tant que جيبي ما قادش بيه، فهمتي؟ بلاص. خاص تكون عندك هذاك الجيب مكندص، فهمتي؟ عامر، باش الوقت اللي غتهضر كلشي كيتصنت لك. باغي نكون طاغية انا في البلاد، باغي نكون انا ديكتاتور. فهمتك. غنكون فيها ناس كتحكم في الدار. اللي كاين شي حاجة انا كنخلص، انا كندير كلشي، يعني انا كنقول، فهمتي؟ يعني قد فمك كتجيبك. بلاص. لحد الان ما عندي حتى وزه، كنسكت وكنديها في راسي، فهمتي؟ الوقت اللي غيكون عندي ديك الساعة غادي انا pour l'instant je suis avec lui، ما باغي لا تزواج لا والو، ولكن الوقت اللي غادي يكون عندي باش هضره اخرى، نديرو بودكاست اخر. Pour l'instant قلبوا عليا بالجواج. دوزو اش بان لك انت؟ جاوبنا. اه، c'est vrai، صح. جاوب، عيط لينا الرو، قول لي انا قول لي. اسمع، انا نهضر معاكم vraiment، la réponse اللي قلتي نتايا مزيانه، حرام دار لي ديكور. شوف، ال plan اللي قلتي لي انت انا معاك فيه. عرفت، بغيت تكون مجوج تقد على المسؤولية ديال الزواج، هذه الاولى، ياك؟ ثاني حاجه، المراة واش، على السؤال ديالي، المراة واش تقدر دير salaire اكثر منك؟ من حد دير salaire اكثر منك كديسيدي اكثر منك. L'ego ديالك صافي، انت بالنسبة لك الفلوس هما اللي même انا ما نكذبش عليك. دار تكون سيدي كدير فلوس اكثر منك ولا كتصرف اكثر منك. انا خويا ما بغيتش كاع. دير الطابليه. لا لا، ماشي حتى لديك الدرجه. انا دير ménage. ماشي حتى لديك الدرجة عاوتاني. Alors انا بالنسبة لي اخويا، عاد تكون موجود على الزواج وتهلا في هذيك البنت، خذها على سنة الله ورسوله، كيف ما باك خدم. تنكون مجوج غادي يكون عندي هاد la relation ديالي في الدار، ندير اي حاجة على قبل هذيك البنت، فهمتي؟ تستاهل. انا هذه العقلية ديالي. Mais انا باش نقول لك تاخذ مراة ولا هذه اللي تلوح عليها الكروه، هي اللي تصرف عليها كل هذا الشيء، انسى. علاش غادي للجواج ديك الساعه؟ نسى. عيش زهواني وبخير، c'est normal. عندك راك حنا في كندا، عندك la possibilité تعيش، هي تعيش بوحدها وانت تعيش بوحدك. كل واحد كيصرف على راسو وما مجوجينش. ولكن باغي تدخل الجواج، en fait انا علاش عندي مشكلة في الزواج؟ لان الزواج. ماشي غير نتوما بوحدكم كتزوجوا، ماشي انت والدريه، راه انت وعائلتها كتزوج مع ما عائلتها. بقاش هادشي اصاحبي، ما بقاش هادشي، ماشي كان دابا راه فهمتي، راه انت وياه. باقي والله ما كنت باقي. لا دابا انا نهضروا في كندا. في كندا. نهضروا في كل logique، في كندا والله ما ماشي بحال حتى في المغرب دابا بنادم حتى كيتزوج، العائلة ما بقاش كتدخل كيما شحال هادي، فهمتي؟ كتلقى الزواج كاع، فهمتك، الزواج فيه الخالة والعمة وكذا، ما بقاش داكشي دابا. كتتزوج بها، كتسد عليها انت وياها، صافي وسلام. حيتاش هنا. والله ما بقاش. عمرك هذيك normal. شوف حيتاش هنايا راه صله الرحم ما بقاتش اصاحبي، راه ولا audio في واتساب. والله ولا كيديروا appel Zoom. واش بغيتي نديروا؟ ناخذوا طياره. دابا كي éviter. طيارة مليون ونص باش توصل عندهم. ولات كت éviter باش تجي لعندها ولا تجي لعندك، صافي بلا غير appel وهادي، ما بقاش ديك اللعيب ديال الروينه والباب. لا باقي باغي الروينه انا الوقت لحد الان، ما باغيش، ما عنديش فلوس، ولكن الوقت اللي باغي الروينه انا باغي، ماشي باش نحكم، باش خويا انا كندخل الدار ما كاينش شي واحد كيجبد معايا الصداع. انا كعزيز راه الوالد جبت معاه الصداع، مشى هرب للمغرب، فهمتي؟ انا غادي نتابعو، راه ما كاين ما يدار في هذيك الدار. عندي ساكن في immeuble، ما كاين حتى واحد ما كيعطسش، عندي مشكله، حتى واحد ما عندهم لا كلاب كيجابي وما عندهم مشاش، المشاش هنا ما كيميولاوش، ما فهمتش؟ يعني خاصني انا شوية ديال l'ambiance. ما انت فهمتش، ما كايناش. انا باغي نجبد الصداع. الرواج الرواج. ما كاينش ما كاين والو. كنجبد الصداع مع الوالد كيغلبوا عليه. سخط الوالدين. كاين واحد وصافي، كنبان لهم بحال شي هبيل، صافي واخا صافي قاد ضارب بوحدك. انا باغي النشاط والحيويه، باغي السليخ، فهمتي اش بغيت نقول لك هادشي. عندي واحد السؤال اللي انا ضارني وبنهضروا فيه دابا. دابا la plupart ديال الدريات كتهضر معاها، كتبغي تخرج معاها، كتقول لك فينا انا resto نمشيو ناكل. نهضر على راسك عشيري. فهمتي؟ كتهضر مع دري كتقول لك فين نمشيو نقصيو، فين هادي، فين date، فين هادي. دابا انت ك dater الدريات ولا لا؟ Moi je date pas. Moi j'ai jamais daté de ma vie. وانت اش كيبان لك في هاد البلانات ديال الدري كتقول لك الو فين نتلاقاو انا resto نمشيو ناكلو في هذا ال resto هذا X؟ سير الله يسهل لك، نعطيها l'adresse تمشي بوحدها، انا ما نمشيش معاها. Moi je vais pas en date، la vérité. خويا سمحوا لي عاوتاني، سير. تقدر ما تعجبكمش الفكرة non، ديالي، non. ولكن راه normalement date خصك سير. انت تقاد الامور. كندوي على النهار الاول، النهار الاول كدير date كدا، كدير شي resto كدا، ماشي. انت دابا فهمتي ال concept ديال date. ودي هو ما يمكنش الدريه تبقى تدور انت وياها، فهمتي؟ خصك النهار الاول كدا باش تعبرها، ça dépend شنو باغي مع تعرفها، باش الدريه. تعرفك كيفاش. ça dépend شنو باغي مع الدريه. انا ما كتعرفش هاد الدريه هادي، هضرتي معاها في انستغرام كتقول لك نمشيو ناكلو في هاد ال restaurant هادي. Directement، la vérité ça m'est jamais arrivé directement كتهضر مع الدريه. تقول لها نتلاقاو هادي، كتقول لك فين نمشيو نتعشاو ولا فين on va souper، شنو دير معاها؟ والله ما نكذب لك، ça m'est jamais arrivé directement، يعني déjà elle dans la mentalité que c'est un date، شنو باغي تقول؟ آه. Non. انت خالد انت ما عندكش مشكل؟ ما فهمت السؤال ديالكم الاخوان، وقعنا شوية hors لا sujet. لا معاني دابا انت ولكن normal فاش كدير مع دريه في انستغرام ولا كذا مثلا، صافي كدوك خصكم تلاقاو، خص يكون date normalement. Date كدير شي بلاصة تاكلوا normalement، هادشي اللي كاين، هادشي اللي عارف انا زعما. دابا انت تقدر تهضر مع هادي date يها غدا، date ي هادي غدا، تخرج تعشى مع هادي، تخرج تعشى مع هادي. ولا نتوما الدراري يبان لي واقع لك مجهدين، غدا اليوم غدا، انا كنطيح على وحده في 3 شهور، نتوما جاي فهمتي، نتوما فهمت، نتوما مع كل نهار واقيلا الريستوات كل نهار جاتكم غالية. خويا كنطيح على وحيده في 3 شهور، في 6 شهور. وانت يوسف؟ انا la vérité انا لا لا لا، جاوب على شنو؟ الوقت، la temporalité، شحال ديال الوقت بين دريه ودريه؟ لا ما كنخرجش. ما كتخرجش حتى؟ Non، impossible. حتى بحالي. انا ما نقدرش نخرج مع دريه الا ما كانش vraiment غادي نمشي معاها بعيد في هذه الحياة هذه. ولا راه باش تعرف بعيد راه خصك تلاقى معاها. لا لا، كاينه كنهضر على راسي، كاينه قهوه، كاينه قهوه، كاين بحال. لا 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 لا، كنهضر على restaurant de luxe. دابا انا دريتو وما ت demander لك كاين restaurant de de luxe. اش ماشي هذيك صاحبي، الله يهديك. انا كنهضر معاك دريت كت demander لك restaurant de luxe نمشيو لهاد البلاصة هادي. والله ça t'arrive qu'à toi صاحبي، انا ça m'arrive pas. على حساب لا كنمشي كارت. عليك خويا، أنا فهمت. دابا شوف، فهمت دابا النوع ديال الدريات اخويا يوسف اللي كتعرف. ماشي النوع اللي حنا دراويش كيعرف هذا. اخشيري، انا درويش اخويا، انا ماشي بحالك. فهمتي. انا انت بالما. كنهضروا على هذا. انت يوسف الدراري اللي كتلاقى مع دريه كتقول لك نتعشاو في باب. فهمتي، وال after فين؟ ال after حنا خويا حنا خويا كنعرفوا دراويش حنا. الدريويشات حنايا. والله ما نكذبش عليك. كنخرجوا لا، كدا لا، داكشي على قد ولكن جبنا الحال. فيسا جيب وحدك. لا لا. لا يوسف، النوع ديال الدريات عرفت على من كدوي وكنعرفوهم، ولكن كتعرفهم انت، انا ما كنعرفهمش اخويا. بالما ياك وقطع ال chantier امين ديك اللعيبة الاخرى، سميت اللعيبة الاخرى، سميت اللعيبة الاخرى، الله يرحم الوالدين. سير سير، فهمت. والله تتقول ولا وبربي شي تقول. موريت. مغيتي. بالما كتقطع ال chantier الموريت شي تماك فيه ال after. دابا فهمتي. ال after دابا ال plan كتهضر مع شي وحده. طف فين نتلاقاو فين هذيك، تقول لك restaurant، ما نهضروش على هاد X هاد ال restaurant. يوسف، راه كنت حياتك هذيك. ما نكذبش عليك، راك انت واقيلا les autres invités اللي كتجيب واقيلا. فين كتلاقى معاهم انت؟ اجي خويا، واش انت كتهضر مع شي دريه كتقول لك directement ديني موريتي؟ راه قلت لك. ماشي هو X، ماشي السميه. هو ما بغيتش نسمي. صافي. لا، ولكن ماشي السميه ديال X هذه اللي غادي نمشيو لهذا ال restaurant، كتمشي مع ال restaurant. راك جاوبتيني قبيله، قلتي لي لا، انا ما كنمشيش restaurant. صافي. راه هذه اللي بغيت نعرف لك، واش فهمتي؟ ولكن tu dis un restaurant de luxe، toi، c'est pas la même chose. Tu vois، restaurant نمشيو نقصيو في يومي برجر ولا شي لعيبه وكاك vite fait عايده normal، فهمتي؟ ولا نمشي Publicité داخله، publicité، publicité، تعطي ال cachet après. نمشي لواحد ال plan. انت واش لا كنتي d'accord، شنو هما les red flags ديال الدريات اللي كيبانوا لك؟ انت كنتي مع دريه وبان لك، شنو هما les red flags ديال الدريات اللي تقدر تقول لا لا، هذه لا؟ ولا الدراري بداو ب green flag بعدا. سي. بداو green flag. Green flag. بداو به هو الاولاني، green flag. علاش انا الاولاني؟ هو قال لك هو ال green flag. خويا، الدريه خصها تكون دريويشه، فهمتي؟ وانا عندي، فهمتي، كتجيني لا الدريه تفاهمت معاها بزاف وضحكنا ensemble، automatiquement غتكون ال même mentalité، غنتفاهموا بزاف د الحوايج، فهمتي؟ اول حاجه خصنا نكون كنخراو انا وياه بالضحك. هاد اللعيبه. Connexion هذيك خصها. خص، فهمتي، بلا ما فهمتي دغيا تفهم، فهمتي؟ والضحك ديالي شويه ما كيفهموش كلشي، فهمتي؟ قليل اللي فاش كنطيح مع شي وحده كتفهم الضحك ديالي انا خصوصا كنفرح، فهمتي؟ كنعرف انا غنتفاهموا بزاف د الحوايج، فهمتي؟ اوتوماتيك. ثاني حاجه، كيعجبوني الزعرات اخويا يوسف، ما ديرهاش ذوقي. مغربيه زعره، دابا تكون قوريه زعره العينين زرقين، والله ما تعجبني بالرب. خصها تكون مغربيه والعينين، فهمتي، كما كانوا العينين. Les yeux، les yeux. كما كانوا العوينات، فهمتي؟ والزعوريه، فهمتي؟ هادشي اللي كاين، هذا الذوق ديالي في الحريم هو هذا انا. Moi، je peux faire le tour du monde، ولكن خصني نكمل مع مغربيه، هذه معاك فيها، فهمتي؟ ولكن si on revient شنو كيعجبك؟ Si on parle des green flags، elle doit être rationnelle، ماشي مكلخه. هادشي اللي باغي انا، نهضر معاك ما t'as une certaine intelligence émotionnelle اللي غتفهميني، فهمتي؟ غنهضر معاك شي حاجه ماشي tes émotions qui vont prendre le dessus de suite. ماشي ال physique ولا هادي طالع. زعما physique، évidemment ال physique، arrête de mentir. ال physique هو الاول، اول حاجه كتشوف. ياك؟ شنو هو؟ كذبت عليك؟ هذا باش la mentalité. Bien sûr، le physique il attire، la mentalité fait en sorte que je reste، فهمتي؟ كتلاقى معاها، راه ال physique هو اول حاجه. تلقى مع وحده كتشبه البودا غتمشي تهضر معاها؟ لا. Donc on va pas se mentir، ال physique هو اول حاجه qui va nous attirer. من بعد le physique qui fait en sorte qu'on reste un petit moment. Tu kiffes avec elle soirée، كدوز معاها الليله، العيب، واو، faut pas dire ça. لا لا، سير صراحه، كمل كمل، عادي، normal. شوف، on est open mind. Open mic، open mic، open mind، سير. انا بالنسبه لي الدراري، اول حاجه c'est ال vibe. لما كايناش مكونيكتي ما كاين والو، ما خصوش يكون décalage، فهمتي؟ عمرك تلاقي شي مع شي دريه من الساعه الاولى خرجوا بالضحك؟ بارح. هي الدريه، فهمتي؟ البارح. C'est la bonne. هي هي، شوف، non، هي هذيك الدريه. انا فاش كنريح مع شي دريه، وجهي مع وجهها، عينيها في عينيا، طن كيدوز ال vibe بيناتنا، كيدوز connexion، هذيك البت. كتحس بحالك تعرف هذه 6 شهور. ما باغي والو. نقول لك واحد الحاجه، بس تقدروا تشوفوني شي نهار مع شي دريه ماشي مزيانه physique ولا، ما عنديش مشكل، ولكن هذيك الدريه. اللي كيرتاح لها خاطرك. الله يرضى. ولكن كاين وكاين، ولكن bien sûr، mais avant même de connaître هاد ال mentalité ديالها، راه comment كيفاش؟ Non، c'est bon، elle est cute، ça va، ça passe. عاوتاني كندوز ثاني حاجه، هي le respect، كاين الاحترام، فهمتي؟ كتكون دريه كتعرف تحترم، والدريه اللي تقاري هذيك الانوثه ديالها. والله tu sais، en plus on en parlait البارح. شي هاد الانوثه هذه، الدراري بدات كتمشي. La féminité، c'est vrai، la société ديال كندا qui fait en sorte بان الدريات، je veux pas commencer à faire d'amalgame ni والو، ولكن الوقت اللي وحده كتكون عندها un peu plus de liberté، un peu plus de choix في الحياه، كتبدا واحد la mentalité، واحد les réactions qui sont un peu plus masculines، on va dire، كاينه. C'est pour ça que moi je rejoins ton point، la féminité، c'est très important. هادو هما اللعيبات ديالي انا، اللي الاحترام، ال vibe، كورو خص يدوز بلان. هادو ال red flag ابا يوسف. شنو بدا انا؟ اه، انت راه question ديالك. Red flag هي وحده كتكونسومي. Essence. كتكونسومي، ماشي كتكونسومي الفلوس، حتى تستاهل، الا كانت مرتي هذيك تستاهل تكونسومي. كنظن لك انا كتكونسومي la drogue، فهمتي؟ l'alcool، انا الكارو. Ouais، même moi، la vérité. كارو، وحده كتكمي، red flag، حيد عليه، ها فهمتي؟ حيد عليا، انا كتكمي. وحده كتكمي الجوانات. لا، انا كنقول لك ها كارو. كارو شراب العيبات هذه طن. تكمي مشينا وتضرب طاسه. فهمتي؟ وحده تقول لي عندي un ami ولا هادي je vais souper العيبات، داكشي انا بالنسبة لي ما كيدخلش لي العقل، فهمتي معايا؟ زعما الدريه عندها 20 عام. اه، بالنسبة لي انا red flag دريه كتبغي تلبس décolleté. Ça revient au respect, ça. ترجع ليك زعما باش تبين l'attention ديالك ولا ديال الناس اللي l'entourage معاك ولا هادي red flag. نزيدك مازال، نزيدك الاخر ونحبس. الدريه اللي تكون معاك لا، خذ راحتك، راه تمول المقعد. الدريه تكون معاك وتقول لك نمشي نسهر مع صحابك. اه. كيفاش؟ زعما انت خارج مع صحابك هي جاية معاك. فهمت. كتجي باك red flag بالنسبة لي. non، انا fermé، انا old school. Non, t'es pas fermé du tout. C'est pas fermé, ça. لا، العادي العادي هو. عادي. انا هكذا. Traditionnel عادي. يقدروا دابا الدراري ولاو génération جديدة cute شويه، فهمتي؟ يلبسها jupe تشطاح هذه. انا بالنسبة لي لا، انا هنا fermé. كاين. انت خاصك خليل. شوف، احنا كاملين ولاد الوقت، ولاد 2025، فهمتي؟ عارفين فاهمين الحياة كيفاش غاده، لا دراري لا دريات، فهمتي؟ ما كيعجبونيش دوك الدريات اللي كيبقاو يتجاحدوا بزاف. اه، قصح. فهمتي؟ الراس. وكتبقى تجاحد معاك في الافكار وكذا، فهمتي؟ اختي ما تفاهمناش. كاينه اللي لا، فهمتي، عزيز لا تجاحد، فهمتي، تبقى تجاحد معاك في الافكار فهمتي، هي راه ما تفاهمتش معاك وبنتي لا. انت بحال دابا مثلا دريه، مثلا قلتي دريه ما كتعجبنيش دريه دير ودير ودير، ولكن راه في الاول كتبان لك ما خداماش لك، صافي كتمنع. كاين دريات لا، كتبان لها انت راه ما متفاهمش معاها في الافكار، ولكن كتموت على هذيك وهو تمرضن معاك واجي، فهمتي؟ وكتبقى صافي بنت لك ما خدامش لك، راه عطا الله الشباب، فهمتي؟ بقيت تجي تجاحدي معايا انا، فهمتي؟ ما نقدروش نبدلوا la personne، فهمتي؟ هادشي اللي كيبان لي انايا. هذه normal، personne ما واسع كيتبدلش. النظر، فهمتي؟ خص الدريه، فهمتي، كل ما كانت chill، فهمتي؟ كاين chill كاع، خصك الدريه تكون، فهمتي، chill واخد الحياة بسهوله. تابلو les red flags، عندك شي liste ولا؟ شنو؟ عندك شي la liste كبيرة ولا؟ كاين liste كبير، ولكن انا في la communication هي اول حاجه، يعني غادي تهضر معاها، je vais rejoindre في ال point، تهضر معاها في ال sujet وهي كتفهمك وانت كتشرح ليها، si la communication se passe bien، علاش غادي نوصلوا كاع نبداو نضاربوا وداك الشيء؟ اول حاجه، ça rejoint les deux points، si elle se respecte هي elle-même، elle me respecte انا، و c'est de même de mon côté. غنهضر معاها، هي بالنسبة لها حاجة normale تخرج en crop top exemple، انا exemple معقد، غادي نجي نشرح ليها، voilà، غتقول لي شنو هما les arguments، طب طب صافي، ما بغيتي مرحبا، ما بغيتيش راه كيف ما قال قبيلة ارض الله راه كبيره. خويا، تقدر تدخل البودكاست مرحبا. ديالك خويا، كثرنا شوية على الدريات. دوزو الدراري. voilà، c'est vrai ça. ندوي شوية على العشران. كدمه frère. بغيت ندوي شوية على العشران، بحال دابا يوسف، السؤال ديالي ولا سير. لك نتايا، واش نتوما من النوع اللي عندكم العشرين بزاف والبلباله، ولا عندك عشيرك واحد، ولا كيفاش الفيلم ديالكم نتوما؟ انا من ذاك النوع اللي لحد كنكبر ولو عندي العشرة نقدر نحسبهم بيديا. عشيري عشيري نقدر نتلاقى معاه في الصباح، بالليل، مع الجوج، مع الربعه، مع الخمسه، عاوتاني عاود نتلاقاو، نقدر ما بقاوش، فهمتي، بزاف. لا، راه كل ما كبرتي كل ما صعيب دير العشرة. ماشي من ذاك النوع كتكون اللي صغير كتكون غادي وكتعاشر وتالف، فهمتي؟ Mais كل ما كبرتي كل ما صعيب دير العشران، ولا كبرتي دابا انا عندي واحد عشراني يقدر يخرج يتكيف كارو، يكون في restaurant يخرج يتكيف كارو، تيكون يجي معاه صاحب جديد. ها كيفاش؟ كاين اللي كاين اللي عاوتاني كان كاين اللي sociable، كاين اللي عنده ديك l'énergie. انا contre داكشي. بحال هاد انا تقدر تبقى حدايا بلو بزاف ديال الوقت ما نهضرش معاك. ولكن هذا دابا يوسف انت تجي مع خليل ونريحو كاملين، ولكن راه ما تكونش عشير. لا، انا ديما je suis pas d'accord avec toi. انا هكذا. تعرق انا. انا ما كنقدرش زعما يكون نتعاشر مع بنادم بالزربه. لا، انا نشرح لك، انا c'est pas تعاشر، انا connaissance، زعما غنتلاقى معاك. ال réseau ال réseau ال réseau. السلام عليكم، ça va، اش كدير، لعيبه، mais on va pas devenir meilleurs amis. لا، عشرين من بعيد، فهمتي؟ راه عشرين. لا لا، 20 من البعيد هادو. les connaissances كاينين بوك. بوك. ولكن عشرين ولكن عشيري بحال دابا باش بنادم، كاين بنادم اللي facile باش تولي صاحبي. المهم انا هاد اللعيبة تاع connaissance، ترى عارفنا يوسف، فهمتي، مريض في راسي انا، فهمتي؟ لا، انا contrairement انا ما مسوقش. لا، ساد الباب. انا كيجيني، فهمتي، ديك اللعيبة ديال ساعات انا sociable ديال بصح، فهمتي، كان بلا بلا وكذا، ولكن راك عارف بعض المرات زعما غالبية الوقت كنكون ساد على راسي ديال بصح، فهمتي؟ صعيب صعيب ما كنتفاهمش مع اي واحد، فهمتي؟ انا je suis pas d'accord، انا لا، كيجيني كل ما كنتي sociable وعرفتي بزاف الناس شوف. كترجع عليك، ما كترجعش عليك بالنفع. انا je dis pas انا tu réfléchis mal، au contraire مزيان، فهمتي؟ ولكن انا بالنسبة لي طيب، كتحترمني، شكرا، كمل. بحال دابا. شرح لك. سير. انا بالنسبة لي هو كل واحد وكيدير اللي بغا يدير، فهمتي؟ ولكن انا ça marche par intérêt. غتلاقى مع واحد غادي يجبد لك شي opportunité اللي ما كنتيش كاع كتفكر فيها، غيخدمك، انت عندك ال business ديالك، tu dois te connecter avec lui. دابا كاينه une communication، دابا ديك la communication كنديروها انا les وياك. connaissances، voilà. Moi je veux être connaissance avec الناس كاملين، mais mon cercle fermé. فهمتي؟ حيت دابا حنا ولينا في واحد la génération، هضرت معاك، بنادم كيقول لك راه عشيري هذاك. حتى لا. بنادم انا كتخلي معاك، تخلي بزاف ديال la distance، احسن حاجه. باش تبقى ديما بهيبتك صراحه، كل ما بقيتي بعيد على الناس كل ما كتبقى بهيبتك، فهمتي؟ كل ما عرفتي بزاف ديال الناس كل ما القيمة ديالك. ولكن عاوتاني خاص تعرف دير الخطوطه ديالك، tu dois avoir tes limites. دابا انا انا راه دابا انا فهمت اش بغا يقول. دابا هو كل ما هضرش معايا ما غاديش يقدر يدير معايا affaire ولا يدير معايا هادي ولا يدير، هو يبقى بحدود وانا نبقى. voilà، exactement. donc au final خاص je dois، راه on est dans un business في هذه الحياه، فهمتي؟ خاصك تلاقى مع بنادم، خاصك تهضر مع بنادم. الا si toi-même باغي دير فيها dark Sasuke وباغي تبقى بوحدك في بونتك وداك الشيء، sans vouloir te critiquer frérot. لا، راه انا هكا، ما نكذبش عليك ولا موت تفرقع. هذا راه كبر منك انا استاذ، واحترمنا والله. كبر، شوف شوف. من شوف. الصباح وتا تا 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 moi في العون ايمانويل ماكرون، خلينا واحترمنا، كنحترموك اصاحبي، احترمنا وقدرنا الله يقدرك، والله خلينا. لا والله c'est sans vrai. vouloir كدا تبقى تيري فيا تقول لي خويا، انا عارف les conséquences ديال فاش كتسد عليك، انك كتزقل بزاف ديال les opportunités، اللعيبة عارف، ما انا قاد بهاد اللعيبة هادي، فهمتي؟ ben oui، هذاك الشيء. سولو. هذاك الشيء اللي قلت لك. فهمت؟ مزيان. هي راه كما قلت كاين راه واحد مزيان. كيف راه تيقول. دير لا، raison. قاد عليها، قاد عليها. قاد بصحتك. عليها، هذا أنا الشيء ما اللي بغيت قادش عليها. نوصل لك. انا sans vouloir. انا ما قادش عليها، انا ما قادش سولو عليها. بلا فريق، ياك؟ هادشي voilà. اللي كاين، هادشي. mi vida. كيسيامون، انا عادني خلي داك الجمر راكد. سولو بلا فريق، كتخدم بوحدك بلا فرقه، هادشي اللي بغا يقول لك هو. dark Sasuke. فهمتي؟ Mi vida، انا عارف، انا نسيت هاد السطر. رجاوي انت، ياك؟ لا. ايش كاينه فرقه كتشجع؟ ودادي، ولكن ما كتفرجش. oui. really. شرفينا. دابا نهضروا شوية على كندا. احنا فيها يوسف، طلعت لينا في راس نبقاو داوين. هادشي هنا. اللي بغيت نعرف دابا، واش كندا فيها dépression؟ بغيتها تقولها صاحبي، راه باينة ما dépression راه فين مشيتي صراحه، فهمتي؟ ياك؟ تيقول لك الدراري انا شوف. dépression، انا dépression. شوف، فاش كتهز شي واحد من تخرجوا من الطبيعة ديالو وكتحطو في بلاصة اخرى، راه ما غاديش يكون فرحان، هذه حاجة باينه. ولكن كاينه ظروف، فهمتي؟ كاينه ظروف هي اللي خلات اللعيبة تضرب. اش بان لك انت؟ انا عاوتاني غندير فيها واحد مونولوج قداش شنو هو. تفضل تفضل تفضل. انا معاه، non, c'est la vérité، ما كاينش vitamine D. خدمة هنايا كتخدم، pouvoir d'achat ديالك طايح، كدوز بزاف ديال الوقت في الخدمه، يعني في الاخر ما كتلاقى مع الشمس. بنادم. كتمشي مع 4 5. voilà، في الاخر يعني ما زعما كتاكل مزيان. أنت مرتاح. الماكلة ما كتاكل مزيان، عشرانك ولا عائلتك ماشي معاك. نمشي معاك في sujet normal. خالي، انت مرتاح في كندا؟ شوف، راه ما عمرك ترتاح، جواب فلسفي شويه، ولكن راه ما عمرك ترتاح فين ما مشيتي، فهمتي؟ نفساني. انا في المغرب حسن، ولكن راه عاوتاني كاينه ظروف اللي كتخليك هنا، فهمتي؟ اكتشف انه بلا ما تبقى تشكى، فهمتي؟ ولكن راك عارف l'objectif راه هي ضربت 60 عام، تجمع شي ماصه ديال الفلوس، هبط دير قهوة وتعصر فيها في المغرب، هذا هو الحلم. لا با طخ، هذا هي الحقيقه. الناس بدا انت ما بالنسبة لي مرتاحش انا في كندا؟ انا مرتاح في ما حتى نكذبش عليك، انا ما مسوقش، انا contraire ديالو انا. ياك؟ تلاقى مع بنادم نهضر معاه، غنضحك معاه، ندوز بيه بقيت، والله الله يعاون، فهمتي؟ ما مسواقش. mais كيف ما كتجيني انا كندا c'est un territoire ديال transition، كتجي هنايا كتجمع الفلوس. الله يعطيك. تحرك في هادشي بلاصة اللي بان اخرى. لي انا je suis d'accord، انا تجي لهنايا تجمعوا تخدم. الفلوس يا يوسف. شوف، فلوسهم كيبقاو ليهم، ما فيهمش بركه، الله يتشد آه؟ بركة ديال الفلوس ما عمرها ما تكون في البلاد هذه. كتخدم تخدم تخدم تخدم، تجي كتخرج لك شي طوموبيل ولا شي حاجة طاحت لك شويه، شي لعيبة هذه دير هذه طن، كتولي كتخلص هذيك les frais ديالك، كيدخل عليك الشهر طق، كتجري جري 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 جري، ها كتجري. c'est vrai. انا كتحس راسي في كندا ها كنجري كنجري على الفلوس. كاين، ولكن عاوتاني ما نكذبش عليكم، انا غادي نجيك من الاخر زعما. باش دير الدار في المغرب وباش دير الدار دير في المغرب بالفلوس ديال كندا، c'est beaucoup plus facile تخدم من هنا. ما نكذبش، المغرب قلبت على خدمة انا فيه، بغيت نخدم فيه داكشي ما لقيتش. بالنسبة لي انا ما لقيتش هنايا، راه فين ما مشيتي غتلقى خدمه. فكرتي انت bien تهبط زعما المغرب تخدم تما ولا شنو؟ دوزت فيها انا العام اللي فات، دوزت فيه 6 شهور، كنت باغي نرجع انا صافي. ياك صافي. قلبت على كندا صافي. غتجيك صعيبة الشيري صراحه. اش غتجيني صعيب؟ غتجيك صعيب. اش غتجيني ما صعيب؟ عرفتش واش. ماشي c'est pas la même mentalité. انت عندك صحابك تمايا؟ لا، راني كابر تماك، غير الدارجة مشات، ولكن راني ماشي على الدارجه، فهمتي؟ même le système، دابا ال système بس صعيب. بغيت نقول لك لا، لا. 6 شهور ما كافياش، فهمتي؟ 6 شهور 6 شهور قد لي فراس ما ما نكذبش عليك. كافياش ما انك تاخذ décision تقول انا صافي كذا، فهمتي؟ لا، حتى ملي كتضرب عام عامين، كاع اللي كيبغيو يرجعوا من كندا بولادهم بعائلتهم هذه، تيقول لك صافي ضربت 10 سنين، 20 عام هذه، كيرجع كيرجع للمغرب. ما كتبقاش بحال واه. كيضرب عام، ما كيعاود. عام ونص. 100%. يلاه كيبدا يفكر، تيقول لك لا واقيلا، و la plupart كيرجعوا لكندا، والله ما كيبقاو في المغرب، قليل واحد. Non mais انا راه 10% اللي كيقول لك صافي نكمل في المغرب. عرفتي هذيك العامين الاولى باقي عندك العاقل كدور. كدوي على اللي هبط بولادو، ولادو مولفين ليه. نازل صافي. اه لا ما تيقول لك غنزل، باقي الحلقة شوية دايره، l'énergie مزيانه هادي، غندير شي business، غندير هادي، غندير هادي، غندير هادي. كضرب ديك عامين كتبان لك القضية vraiment compliquée، même l'énergie، même ال vibe ديال تمايا راه ماشي هو هنا. راه تقدر تبقى هنا في vibe سيمانه كان هنايا راه صاحبي. تبقى في سيمانه تما، جوج سيمانات، ثلاثه، اربعه، ولا كتجري على شي لعيبه، انت ما تقدرش هنا، كتقدر تقضي شي غرض طف طف هاك. Parle administration. اي حاجه، administration، business، اي حاجة صعيب. شي في المغرب صعيب، خصك تكون عندك خاطر، خصك تكون مدوز كابر تما وعارف. انا عندي الخوادري يا صاحبي، راه اي حاجة بغيتيها. توقع لي واحد ال plan. 24 heures، 24 heures، اللعيبات هذيك كتقضي عندهم ساهل الامور، سبحان الله العظيم. Mais انا فاش كنزل ال réseau ال réseau ال réseau ال réseau. كنحس راسي مزير اصاحبي. توقع لي واحد ال plan. كنحس راسي مزير، كنبقى ندور في بلاصتي. والله الا وقع لي واحد ال plan، كنت باغي نشري موتور في المغرب وكان خاصني ندير la carte، فهمتي؟ مشيت للمقاطعه. لا لا لا. اسمعني. هذه والله. فيها فصل، شوف. شوف، حنا مراكش زوينة الصراحه. خلينا نسمعوا القصة ديالك. حتى والله ما نكذب عليك، ils m'ont refusé، قالوا لي لا ما تدخلش المقاطعة بشورت، والله ما نكذب عليك. وما قال هذه mentalité ديال انا بالنسبة لي je vais pas critiquer mon pays، فهمتي؟ ولكن احترم، خاصك تحترم، فهمت؟ بلادنا، شوف، بلادنا بلادنا. انا معاكم الدراري، انا معاكم، ما قادرش على الحبس، طيب، انا معاكم ولكن ماشي فيه الحبس. هذه إدارة، شوف، فهمتي؟ ادارة هي كقانون ديالها هكا بلد داير. ملكي، كنحترموا ال système. دخلش اسيدي بالشورت ديالك. اه، عندك الحق. البس سروالك. البس سروالي. يلا الضابط، ساعد الضابط. السلام عليكم. كيف ما قلتي، واحد خالي، انا والله ما نكذب عليك، l'histoire اللي دوزت فيها جوج سيمانات على قبل ال papier، في نص النهار مشى قال لعيبة هاك وليد. لا، راك لك باش كتجي من الغربة وكتدخل البلاد صعيبة شويه. خاصك غير الوقت باش acclimater، تعرف حتى هذاك ال connaissances الوقت ما ديالك. كاينش. لا كاين، والله حتى كاين. الوقت راه المغرب تقد تعيش فيه، انا je sais pas. انا نعطيك واحد باش نسدوا هذا ال sujet هذا عندك. هو هذاك. لا، كاين. هذاك الوقت ولا هذاك ما كاين عندك انت، هذاك ال système راه عندك، ما عندكش صافي، راه غادي تمشي دوكا دوكا، فهمتي؟ هادشي اللي بغيت نقول. كاين في المغرب، كاين ما يدار في المغرب، والله ما نكذب عليك. انا في كندا زوينه، كاين فلوس داكشي، ولكن في المغرب كاين d'autres opportunités. انا ما بغيتش نهضر على داكشي اللي كندير ولا peu importe. في المغرب كاين. كاين ما يدار في المغرب de malade. انت خالي سبحانه ولا ترجع؟ لا، انا ما كرهتش، غدا نرجع يوسف اصاحبي، والله ما كرهت، باغي نريح مع الوالد ونبقاو في قهوه، نقراو ال journal، ندوي انا والوالد في السياسه، ندوي انا والوالد في الكره. Jeune واحد قدك في المغرب الحلم ديالو يجي لهاد البلاد هادي. راه فهمت. وانت دابا في هاد la position اللي كاين انت باغي ترجع في حالاتك. بحال دابا ديك هذيك القهوة وهذاك الشيء، بنادم راه كيشرب هذا. راه صافي طالع عليه في راسو صح. شوف. راه قلت لك ما عمرك غتكون فرحان، لا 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 لا، ما عمرك شوف. غتكون. شي بغى يجي، شي بغى يمشي، شي ما كاين اللي بغى جا والو. بغى يمتح وترجع، normal، عادي، normal. ما عمرك ترتاح، ما كاينش بلاصة ترتاح فيها. بحال دابا ديك السيمانة راك تعرف سوينكا. سوينكا لاح فيديو، ناضوا ليه كلشي، بنادم كدا كيسبو فيه. اش قال لهم؟ قال لهم اي عائلة متوسطه في المغرب وولادهم كيقراو مزيان ومرتاحين وكذا، ما عندهم ما يجيو يديروا في كندا، فهمتي؟ بنادم كيقول كيبان لي بنادم كيسب فيه، انا متفق بنادم معاه. سبو هذاك علاش درتي لنا هذاك الفيديو؟ كندا فيها وفيها وفيها. لا. أنت ماشي تبان لك ماشي الهضرة. ما سبوش ديال كندا، سبو. لا بل الدراري ناضوا كيديروا شي فيديوهات يقول لك هذا هضر على كندا، ما عارف شنو. هادو كاين راه هادي. هادو ديال هنا راك عارف، بغاو تشوف الفيلم اللي معني مع بالامر الموجة. راه هما الناس اللي في المغرب، فهمت؟ الناس اللي في المغرب ما عجباتهمش هاد الفكرة اللي قال، فهمتي؟ Mais انايا فهمتي متفق معاه 100%، فهمتي؟ كما قلتي راه بنادم تا غيجي ديك العائلة غتهز وغ déplacer وغتبدل عليك الخدمة وال climat وبزاف د الحوايج، وغتجي هنا راك عارف la plupart كيندموا، فهمتي؟ عطيني شي عائلة جات لها، surtout العائلات، ما كندويش les étudiants، عطيني عائلة مرا وراجلها ووليداتهم جاو هنايا وتادابطاو وعجبهم الحال، ما كاينش، فهمتي؟ ولكن راه ما غيعرفوا هاد اللعيبة تا غتجي. لا لا، كاين وكاين، كاين اللي كيف ما قلت انت في الاول، الا عندك زعما عائلتك في المغرب وكل شيء غادي مزيان، زعما عائلة متوسطه وداك الشيء عندكم بينكا، ما عندك ما دير هنايا. هادشي. هذه كاين، ولكن الا ما عندك حتى وزه. انا كي لا كندوي العائله. اللي ما عندك والو عندك ما يدار هنا، هادشي غتخدم غادي تدبر. الدراري تيقول لك انا في المغرب عندي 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 عندي، انا كون عندي في المغرب ما نجيش ليه. والله ça c'est vrai، ça c'est vrai. انا نقول لك حاجه، انا عائلة ديالي متوسطه، كتزاد كتاكل كتشرب الحمد لله، ما خصنا حتى خير، خدم على راسك، فهمتي؟ عندي فلوس انا ما نجيش هاد البلاد. با عنده business غنقابل با واش عنده، عندي عائلتي عندها شي حاجة غنريح معاها. بنادم اللي كيجي لهنا وتيبقى يقول لك واش دابا انا في المغرب راه عندنا هادي. لا يوسف، اسمح لي، عرفت راك في المغرب كيسوقوا لواحد l'image على كندا، راه الاخر عرفتي ديك l'image ديال العمارات و la belle vie. لا دابا صافي. المستقبل. لا شوف، في المغرب كيسوقوا لها واحد الصورة ما يمكنش، وراه ماشي هي الحقيقه، فهمتي؟ الناس كيعرفوا الحقيقة حتى كيجيو هنايا، فهمتي؟ كندا بلاد عادي، غتاكل غتشرب غتنعس، فهمتي؟ تخلص les impôts. و les impôts. تخلص les impôts. في المغرب راه كيعطيو واحد l'image ديال عرفتي ديك التصويره ديال مصورينها من Longueuil ديال الواد والعمارات. مونريال عندك. كيديروا ال drapeau كندا احمر زوين. شي محامي مشي يجيبك لكندا، اول تصويره كيبدا بها هي ديك l'image ديال لا فهمتي. شوف في المغرب لا كانت تحت لك الفرصة خرج جو دور كذا، وكي تجي تسكن في كندا ما جي هنا فيزا دور عيش سير l'Europe كذا دور جول، فهمتي؟ لا كنتي زعما بخير، فهمتي؟ ما تقول لي تجي تسكن. الا كنتي بخير عاود تقول الله يرحم بال الوالدين، الا كان عندك البينكا في المغرب راه غتعيش. انا في المغرب راه خاصك الفلوس عشير. انا الدراري نقول لكم واحد الصراحة وانا نعطيكم ال point ديالي هذه، فهمتي؟ انا كندا كتجيني حبس مستوي وعندك الحق تخرج. مونريال انا بعدا عايش في مونريال كتجيني، انا نعطيكم الحوايج اللي فيها مزيانين والحوايج الخايبين. انا كندا كتجيني بان حبس، خليك تخرج تخدم دير واش بغيتي، تبقى في هذه البلاد هذه فلوسهم كيبقاو ليهم. في la fin d'année خصك تخلص، خصك les impôts، خصك هادي طرقان عيانين، باقا هادي ترسلت لك طوموبيل سير عاود خلص عاوتاني جبد، في الاخر ديال le mois كتلقى راسك دابا. اسمح لي ما لاحظتيش كاع les étudiants كيجيو مثلا، كيجيو كاع الناس اللي كيجيو لكندا كيجيو واحد l'énergie ديال غندير غنفعل، كتجي هنا كتطفى شهور 4 شهور كتدق لك واحد البرا كتطفى، كتولي باغي غير تعيش غتاكل. هادي عندك واحد، عندهم واحد la routine واعرة بزاف كندا، عندهم واحد la routine كضرب في واحد 7 شهور 6 شهور كيطفى الظلام كيطيح، انت راك كتحب راسك 10 الليل هي راه 4 اوه صافي كتدخل في هذيك العيا، انا عيان بلا ما ندير، كتولي في واحد ال mode. انا كنهضر عليك واحد ال mode اللي vraiment اللي كتبقى راسك غير في كندا كتضرب واحد شحال دابا باش تعرف دراري دابا تقول حاجة ماشي c'est logique، c'est انا نعطيك point ديالي، انا كنعطيك point ديال je vais pas me victimiser ولا شي حاجة. في المغرب des fois t'as pas d'autre solution، ما كاينش ديك اللعيبة ديال التخدام ولا اللعيبة. انا كاين الا عندك خدمة في المغرب كتدخل لك 5000 درهم في الشهر ولا vas-y j'abuse، ولكن راه كتدخل شي حاجة. كاين في المغرب ما كيدخل والو، سميك ولا بامبا، ولكن ما كاينش الحياة. في la fin d'année كنريح انا وياك هنايا اش درتي هنا في كندا، هادو هما اللعيبات اللي خايب فلوسها كيبقاو ليها، فهمتي؟ سير غتعيش، انا نعطيك الحوايج اللي زوينين في كندا اخويا، كتعيش مزيان، كتاكل مزيان، كتنعس، لان انت باغي تعيش مزيان وباغي تاكل مزيان، كتفيق مزيان، كدير كلشي مزيان. انا la fin d'année كتريح مع بنادم كتقول لي شنو درتي، وراه normal ما درتي والو، راك انت كاع عايش مزيان وواكل مزيان، راك ما جيتش هنا باش تعيش مزيان وتاكل مزيان. هنا خصني نكون، عرفتي خصني نكون نرجعوا لل système ديال الهنود، mexicain، tu vis comme mexicain. Oui خصنا 10 نعيشوا 5 10 في الدار ياك t'abuses، ولكن ونخلصوا $300 loyer حنا هادو ونتقاسموا باش في la fin يلا نمشي نشري دار انايا في المغرب ولا في شي بلاصة اللي نقدر نعيش فيها. وهادي عيش هاد. اسمع كاين وكاين عاوتاني، ولكن كيف ما قلت انت باغي تعيش هنا وتاكل هنا وباغي تخرج هنا وتلبس هنا والحياة هنا وباغي تعيش كيف كندا، راه ما غاديش تجمع الفلوس. لا في الاخر والله حتى اي واحد في راس العام غيضرب les impôts ديالو، soit غيرجع فلوس ولا كيقول لك عرفتي اش كيقول لك، هذا العام هذا راه ما درتش والو، راه كنتسناو هما يرجعوا ليا صافي، ولا كتطلع معاهم تعادل. بدات هاد الهضرة هذه وقيته كنتسنى الفلوس. mais ال plan لا بغيتي تعيش غنعطيك un bon vivant، انا كنعيش كنسافر الحمد لله، ولكن في الاخر وقول لراسك الحمد لله. شنو غادي تكذب على بنادم؟ لا ما تجيوش هنا الا بغيتي تعيشوا ما غاديش ديروا فلوس. لا ما كنهضرش على بنادم، كنهضر على كندا. انا كنقول territoire de transition، غتجي هنا غتعيش بحال شي عبد، عندك غتجي هنا esclave، غتخدم غتقد تجمع الفلوس، كاين ولا ما كاينش؟ غتقد تخدم غتجمع الفلوس، ولكن tu dois prendre soin. عطاتك هذيك 10 سنين ولا 15 عام بحال esclave اللي بغيتي دير، exactement، بقى جمع فلوس كثير في حالاتك شي بلاصة، فهمتي؟ 100%. عندي واحد الدري صاحبي الله يذكره بخير، ان شاء الله يتفرج في الفيديو هذا، عايش وين تهضر معاه على كندا يسبك، كندا احسن بلاد، واعر عجبني، Adapta هنايا ال système، الدار، العيبات هادي، طن طن طن. ما عرفتش انا فاش نعيش كان هنا. ما عرفتش فاش كنعيش هو في لا لا، عادي عادي، جا لهنا يتقاتل على خدمته وتقاتل على راسو، ولكن هذاك accepte هذاك النوع ديال غادي نعيش في هاد كندا هادي، وما كيسافر، ما هو عايش كندا. انت قلتيها. يعني الا جيتي بغيتي تسافر، انا نهضروا على واحد ال plan الدراري، شحال كتقام عليك النزله نزلتي انت وخوك والوالدة ديالك والوالد للمغرب في طياره؟ 5 المليون. ها؟ كتقام غاليه. بحال انت دابا بغيتي تنزل مع الوالد ديالك والوالدة وخوادري وخوادريه، شحال طلع عليك هذاك الشيء كامل؟ كاين واحد ال masse. نهضروا على الطياره. ترجع لك واحد 5000 6000 دولار. لا، في الصيف ما تنزلش لا. بالثمن هذا. C'est 3 personnes، في الصيف لا. OK. دابا اه. مشينا للطياره 5000، نخليوها نديروا ليها 5000 دولار اللي قلتي انت. ياك؟ ماشي دابا غادي تمشي شهر، خصك تخلي شهر ديال الكرا وشهر اللي ترجع، يمكن نكونوا انت 4000 عندك دولار. 4000 4000 دولار. دولار. انت في شحال وليتي؟ Non, c'est sûr. الا باغي تعيش ماشي les frais. بلادك هادي. الانترنت، العيبات، l'assurance، طوموبيل، داك الشيء. غا 800 دولار. زيد. غا 800 دولار، déjà t'es rendu 10000 دولار. 10000 دولار، باقي ما مشيتيش للمغرب ها؟ C'est vrai. باقي ما مشيتيش للمغرب. هذا si t'es une famille. Si t'es une famille هذاك انت تجوزنا، ومرتك وجوج وليدات. وصلنا للمغرب، كدوات ديال العائله، العيبات، الاتشاويش، الطوموبيله ديالك ديال المغرب. Location فين راك وليتي غتعيش. راك وليتي في واحد 20 مع المغرب باش تمشي تشوف العائله، سينا تراحي. علاش كيقول لك الناس في كندا ما كيجيوش؟ اسمع هاد اللعيبه. 100%. عارفه خالد. عارف. تيقول لك كندا لا مشاو ما كيرجعوش. كنرسم لي الجالية ديال كندا، مع احتراماتي الجاليه، تلاقيت مع الجالية ديال الطاليان، كندوي على المغاربه. علامة هذه. الجالية ديال فرنسا. كاش درت live إسبانيا. وهضرت على هذا الشيء. شوف، اي جاليات والله الا كنت كيما كان عزاز عليه الجالية كندا وامريكان، راه كيجيوني شوية ضاربين في واحد السقف، فهمت؟ ما عرفتش شنو علاش. صحاب هذا راي شخصي ديالي. قهوة على الكار. المهم. شوف نقيلات كندا. شي الجالية ديال l'Europe، فهمتي؟ كتلقاهم، فهمتي؟ قاري اداب. ما عرفتش، الجالية كندا وامريكان راه ما عرفتش كيفاش كنت نوصل. غادي قاصد الطاليان ولا قاصد باغي كطلع في الطياره، كنت غادي الدار كيقول لك سير premier غادي تشوف الجالية المغربيه، دوك الرجالة كبار، رسم الدمار يا المعلم. شوف، كندا كتبدل الجالية هنا شوية différent على l'Europe. دراري، ندوي شوية في الموسيقى. سير سير با يوسف، ندوي شوية في تسمع شوية الراب الموسيقى. في المغرب؟ انت خالي راك عارف. ما كتسمع والو. لا لا، قال لك 100% تسمع الراب في المغرب. ما يمكنش يا صاحبي. ثلاثة ديال الروابا عندك في المغرب مزيانين كيمسكوك. غادي نبان ماشي، je vais pas paraître comme un puriste، غنقول لك طوطو، طاغن و ستورمي، ولكن راه العالم كامل كيتصنت لهم، فهمتي؟ لا، انت ما انتش كيمسكوك هذا. Bien sûr. حنا نقدر نعطيك شي روابا اللي ما تقول ما كاينينش مع هادو دابا. هادوك انا نقدر نقول لك هادو كي vibe بالنسبة لي انا. انت دابا دويتي على top 3 في الارقام دابا. دابا انت لا لا، دويتي على كنت تصنت لهم انا. فهمت. كيمسكوك. Normal، انت تهضر على شنو؟ على المورفين، على حاري، على من؟ لا، انا بحال دابا انا اللي قلتي لي top 3 اللي كيمسكني وهذيك من غير les vues، نقدر نقول لك انا عايش في كازا ياك، نقدر نقول لك انا الدولي دولي براك تقدر تصنت ليه انت ولا عايش في الرباط ولا اكادير ولا ما تفهمش واحد الغا اللي كيقول، فهمتي؟ ولكن باش كتكون connecté مع بنادم وكتسمع، عندي انا لانكو. اذواق تختلف في المغرب بزاف. راه كاين اللي كيفهمتي، راه اللي كيسمع للسبعاتون ماشي هو اللي كيسمع المورفي، اللي كيسمع الفرده كاين اللي كيسمع، فهمتي؟ الاذواق، وكاين عاوتاني بحال دابا انا كنسمع لكل شيء، فهمتي؟ كنسمع لكل شيء وكنفهم. Mais انا كيجيني الطوطو بحال دابا في الراب تحط طوطو هنا تهضر على الدراري الاخرين، فهمتي؟ لا oui، c'était un précurseur في الراب المغربي. لا لا، كنهضر لك انا. بس. انا كنحط l'inconnu هنا وكنحط كل لا شيء. ولكن دابا فين هو؟ اخويا، انا شو راه قلت لك، كنتمزك لكل شيء، كيعجبوني كاملين. زعما لا، انا قلت لك دابا انا عندي لانكو، عنده الدول، حيت انا شوف هو لانكو. انا قلت كازا كبر في المدينه، فهمتي؟ نقدر نقول لك نعطي لاي واحد يتصنت شي تراكات ديال الدولي ولا ديال لانكو ما يفهم والو. ما بقاش. La plupart، واش فهمتي؟ ما بقاش فهموا، لان الدولي ولانكوني هادوك الراب ديالهم خاصك تفهموا. بحال دابا انا كيقول دابا نتوما الراب هادو كتمزكوا لهم، كتفهموا كلشي، ماشي خويا ما كتفهموش دابا الدولي ولا نكون ما كتفهموش كيقولوا. سؤال، هذا سؤال. وانا ما كنتفرجش بزاف، la vérité، طولي inconnu، j'écoute التراكات اللي qui ont plus percé، mais derrière ما كنفهمش كلشي. هادشي هذا دابا ال top. ما كاينش rappeur كتفهم في كاع داكشي اللي Top 10، هو top 10، هو كيتصنت لل top 10 اللي طالعين. فهمت شكون؟ ولكن شي challenge طالع في تيك توك ديال لا شوف، عاوتاني ما كذبش عليك، انايا. فهمتي؟ ما مش ما تاخذ زعما حتى حد ما ياخذها خايبة زعما على الراب ولا كذا، ولكن كل ما كان rappeur زعما غابر كل ما كيمزكنا انا، فهمتي؟ كيمزكونا هذوك اللي غابرين، فهمتي؟ c'est puriste. بحال دابا. c'est puriste باغي هذاك دارك ساسوكي، جالسين مع دارك ساسوكي، عز على داك اللي ما معروفش اللي PNL. وكندوي معاك بصح. non mais t'as raison. اشرح، ماشي دابا PNL ما معروفينش. معروفين، باش نقول باش ما فهمتيش الفكرة ديالي. لا فهمتك، ما فهمتش غير juste. شوف، انا ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، ما غاتفهموش هاد الفكره، ولكن كن supporter ال rappeur حتى كان الله كيسهل عليه وكنقول ليه سير اخويا، فاش كيولي كيعرفوا كلشي. كنقول ليه سير. طوطو طوطو راه باقي عاقل، حلمت ادو الاول يلاه تلاحت، باقي عاقل على السموحات disque الاول. وقعت لي مع سولكينغ. اللي سيت راه بسبب انا سبوتيفاي والله ما كان عندي برا، بسبب ال EP الاولى ديال طوطو اللي سيت باش télécharg يت انا سبوتيفاي. ولكن une fois ما عرفتش كيفاش rappeur صافي كيفرقع على المغرب كامل كيعرفوا، سير الله يسهل عليك. انا ديما كنبدا مع rappeur من هضرنا على طوطو. هادشي اللي كيدير فيه شنو كيبان لك؟ اخويا العالمية هذه الكلمة الوحيدة اللي كتوصفها زعما، فهمتي؟ جا البيك وصل ال niveau ديال الراب لواحد ال niveau، انا top 3 زعما في التاريخ ديال الراب بالنسبة لي البيك، حليوه، طوطو، فهمتي؟ اللي بالنسبة لي هادو اللي كان عندهم l'impact كبير. وكنحترم مسلم، ما كنت مزكش ليه بزاف ولكن كنحترمو لانه فهمتي كيجيني هو بوبا ديال المغرب اللي فهمتي باقي صامد منذ سنوات، فهمتي؟ باقي لحد الان، فهمتي؟ كاملين flop ا وكل شيء هبط ليه كذا، وهذا هو اللي كيبان لي باقي صامد. زعما هادشي اللي انا نجيكم الصراحه. انا نجيك من الاخر، انا كنتصنت ال disque comme ال style ديال فارغاس، فهمتي؟ دي حاجة tu غتنسى. ال vibe. صافي، غير ال vibe، c'est tout. والله ما بداش ندير فيها بحالو. زعما دابا هذاك كيتصنت فارغاس عنده طن connexion ديال فارغاس. ولكن الدراري بعض المرات كتشدني واحد dépression ديال جورج وسوف، اصاله نصري، نعيمه سامي، يحيى كجرحي، جريت وجريت. هذا ما غاتفهمش هاد الحياة دابا انت شوف، ولكن انت غتكون، ولكن انت الراب français، الراب français غتكون ناضي عليا انت في الراب. باينه هذه، باينة هذه، باينه. ولكن شوف هذاك الحق الشرقي الشعبي الراي، فهمتي؟ كدير موسيقى قبل؟ الشاب عز الدين. كندير موسيقى ولا كيدير موسيقى؟ ترابي. ولا كيدير موسيقى؟ لا، انت عمرك لا. فكرتي دير شي لعيبات؟ دراري، top 3 في فرنسا، top 3 في فرنسا في الراب. ناري، ما كاينش top 3 عشيري. خويا انا عندي top 3. trop de trucs, trop de trucs. top 3 ديالي دينوس، نينيو، نيرو. نيرو، نينيو، دينوس. هادو هما ال top 3 ديالي. je vois احسن je vois son style، je vois son style. انا بالنسبة لي انا في الراب français كنتصنت. عندك الحق. فهمتي؟ بعد المرات شي flow ما كنفهم والو، lyrics كنبقى ما م connecté ش مزيان، كنتصنت عادي ولكن ماشي شي fan بحال نقدر نقول لك انا كاتزو، نينيو، فهمتي؟ ولكن نينيو دابا انت غمدوز وقيت. الله يرضي عليك. فهمتك، عندك. بحال شي واحد كتقول ليه احسن فرقه عندك، بلاصة ما يقول لك الوداد ولا الرجاء. يقول لك الريال. الريال، بارسا. بحال دابا الريال بارسا، تقدر تخسر البارسا، انا بارسا وتقدر تخسر البارسا ما على باليش بها، ما عنديش. بحال دابا انا كتعجبني نينيو ولكن في الاخر طاح. كيفاش طاح؟ طاح، ما بقاش في ديك Le dernier album n'est pas ouf. C'est pas qu'il est pas ouf, c'est juste qu'il a pas été bien critiqué. كل ما درتي لاباس كل ما la plume ديالك كتموت، هذه عادية هاد اللعيبات. ولكن دار الفلوس باقي معاهم، بوبا راه دار الفلوس باقي معاهم، لا؟ قلت لك راه ماشي كلشي ديك تبقى سميتو راه survie، ماشي اي واحد كتعطاه. انا بالنسبة لي ما خاصكش دير l'album de trop. PNL مشاو في ال top، صافي خرجوا من واحد la case، صافي. ديما خلي بلاصتك زوينه. voilà، exactement. شي بالك في هذاك الراب اللي كيجي كيلوح لك morceau كيمشي في حالاته، الله يعاون. بحال شكون؟ بحال كومبي. ديزي. ديزي دروس. ديزي دروس، بغيتش ندوي على ديزي دروس، فهمتي؟ عزيز عليا ولكن ما عرفتش نشرح لك، وعزيز عليا بزاف ولكن فهمتي ما لا دابا انا non mais عنده الحق، ديزي دروس c'est plus un personnage public que un rappeur confirmé. ولا فهادشي. انا كيجيني بحال دوك جينيكو ولا un Joey Star ولا peu importe, ils ont fait des classiques à un certain moment mais ils sont plus connus pour des altercations, pour شي حاجة اللي extra artistique à l'extérieur. صافي انت وليتي un personnage public هذا باش وليتي كنسمعوا بك، ماشي parce que sorti un album. فاش كيجي كيلوح لك pro واحد. خويا رجعوا ديزي دروس، ديزي دروس كيبان ليا فهمتي كي investir بزاف ديال الوقت و l'énergie في الكليباج على ال disque. هادشي اللي كاين، يلاه خليتيني، خليتيني هادشي اللي جاي ليه. كليبات واعرين بزاف. projet المغرب كله كيقول لك. كليبات واعرين بزاف ولكن une fois ما كتشوفش الكليب كتسمع غير ال disque راه ما فهمتش. دابا الكليب، نهضروا على الكليب الاخراني، كليب هربان. كليبات كاملين. مع سميتو، مع كوكرا. هذاك الكليب خطير اخويا. ولكن شوف كليب. c'est film، والله c'est film. ولكن هو ديما هكذا يغبر عليك عام ونص ولكن يحطوا الارقام غادا تهضر. ما oui mais المشكلة ما كاين ça dure pas. وكاين اللي كيحط. طوطو، طوطو il envoie tout le temps. Ouais. طوطو. وكاين لا. 17 المره قال لكم va arrêter الراب، كيعاود يرجع بان ال truc. فهمتي، ما بقاش خص تكون quantité و qualité. طوطو راه كيحط داك الشيء ناضي، كاين اللي لا، كيحط bien sûr. بزاف عاوتاني ورا داك الشيء. تعرفوا personnel؟ شكون؟ طوط عندك معاه؟ Ouais, il m'a appelé quelques fois, c'est tout. On se connaît personnellement. كيتبعني évidemment, big fan ديالي. C'est هادشي c'est. شوف بارطاجاك شحال من مره في لا، شي c'est vrai, c'est vrai. شي story. Non, même pas, nulle نهضروا part. على la génération اللي طالعه دابا في المغرب. على الراب. تشوفي زعما. كتمز تكون نجم. لا. تقول Je sais pas qui c'est. شوف، هو اللي غيحكمها في 2025 الدراري والله. نجم. هادي 3 السيمانات كانت عنده je pense 10 K كيسمعوا لي في سبوتيفاي، دابا 200 K. شحال؟ لا. واش؟ لا. راه وصل. كيفاش؟ 200 K سبوتيفاي. لا شوف. listener like. Zéro clip، zéro clip حتى الان. عرفتي بحال فونا لاح كليبات غادي بنفس ال rythme. فينا واعر واعر. 2 millions، 2 millions d'auditeurs mensuels فينا. تيجيني انا كيرا تا هو مزيان. كيرا السابع. Oui. اه، كيرا السابع. واحد عارض عليك في une des plus prestigieuses émissions سكاي روك وداك الشيء. C'est un personnage. ما تهضرش عليه. انت tu vas aimer. لا، ما كنتش aimer، c'est un personnage. هو هكذاك، هو هكذاك. هو هكذاك اخويا. فهمتي، هو هكذاك. Désintox قبل ما تجي وخاص تكون je sais pas. بالنسبه لي جيتي في سكاي روك، la carrière ديالك تبدل one shot وجي. دابا كاع. دابا دابا الاخر اللي قلتي شنو، تشوبي. تشوبي، ouais. تشوبي. Voilà. هذيك Voilà, il a su prendre ça. Non، كاين عرفتي شحال حاول قبل من هذيك. Mais lui il était déjà connecté مع سميتو، مع فارغاس على base. ولكن عمرك ما سمعتي بهذاك السيد. لا، شوف. لا، non, non, non. 5 سنين دابا. C'est exactement. ولكن هذيك Il avait jamais الضربة- des featuring qu'on هذيك écoutait. الضربه في شوف. في مراكش. كان هذيك تعطاك فرصه، كتبيلانتي كتعطيك. Voilà، خاص تكون نعرف ماركي. Il a eu la même chance que كيراح، non؟ كيرا بالنسبه آه. ساد كيرا top 3 اللي دازو سكايرا، كاين تشوبي وكاين مروان لو ام وكيرا. هادو بالنسبه لي احسن les performances اللي دازو. وكاع بزناز. هادو هما احسن ثلاثه. وكاع بزناز. بوقال بوقال. بوقال. بوقال بوقال بوقال. انا شفتو بان لي بحال دار واحد اللعيبه وما عرفتش. شنو؟ حتى انا فايت تلاقيت معاه، فهمتي، هذيك بحال انا بان لي اقصر عيط على طوني عشيرو، قال لي ندير واحد اللعيبه. طوني فهمتي. راه عنده شي ديال. باوي باوي. كنتش لا باقيش. لعبنا كره وهادي الطن. هذاك الدري بان لي انا فاش كان سكايروك ماشي خدا بهذيك اللعيبه ديال كيخداو الناجم بالنسبه بيبينو. لي انا الرابورات كاملين خداو de la même manière. لا لا لا. Surtout même كاين- اسمع اسمع اسمع. لا لا اسمع. لا، كاين شايف كاين اللي جابها. انا بالنسبه لي les rappeurs marocains كيبقاو ils prennent pas la grosse tête. Prends exemple اخر واحد. دابا فهمتيني اش بغيت نقول لك على فاش انا فاش كتجي كتسمع la façon. انا حشاش من شفتو هو كي داير، قال لي عشير واجي نقول لك اجي طن لبسوا شاب، قال لي طن. هذاك كاع راه بزنازة. personnage، c'est personnage، طن، هو هكاك، هو كثير. هو هكاك، راه. ايه كيضحكوا الاخرين كيضحكوا ديسالك له صافي مدوز. mais كاين من جاي سكايروك لا تكونسونطرا، غنخرج بهادي ونبدا بهادي ونطلع بهادي. السيد هو دار هذاك ال plan وشوف راه هو اللي ضرب راه راه ضرب خدمه. كاع. هذيك عشيري راه خدمه، راه خدمه. Mais فاش غادي تمشي لعنده ال disque ديالو وداك الشيء غادي ودابا على la plupart كتسمع تقول واحد دابا بقال. داخل في top 5 بوقال. بقال. لا لا لا. فهمتي. انا بعدا j'étais choqué، بنادم هنا كيتصنت ليه. Oui. بنادم هنا تيجي تهضر معاك لا. لا لا. أنا انا في شوف بقال دابا في أي كتمسك بلاصة البقال كتسمع زعما، شكون بقال كتلقى دريه عادي طن بقال. Mais بوقال بالنسبه لي كوبالادي ديال المغرب، كوبالادي عنده ناحية. عنده vibe ديالو، عنده personnage ديالو، ما كوبالادي ديال المغرب، فهمتي. زعما ما كدوي على ال vibe زعما. Ouais, non, ال personnage au top. مازال غيحكمها بوقال، مازال غيحكمها خويا. كنسمع عاوتاني للشاو، شوف الشاو. هذا راه كيبقى واحد جوج غيجبد لي. دابا انا هاد السميات اللي كنعطاك هما اللي غادي تسمع عليهم من العام الجاي. حنا غنشوف العام الجاي غنعاود نتلاقاو. تقول لي oui خويا كنسمع حنا الشاو. غنشوفو، كنسمع حنا كذا غنشوفو. فلان، كنسمع حنا فهمتي. غنشوفو. انا كنعطيك هادوك اللي دابا طاني حليوه بوقع هادو كاملين عاقل على ال disque الاولين ديالهم، فهمتي. انا كنعرف قول لي راه ماندوزا راه كنعرف اللي قديم. غيفرقع، كنعرف اللي غيفرقع، كنقول لك فهمتي. بن عبيشه، بن عبيشه ديال الراب. اسمع، دابا نهضروا معاك في واحد الدراري، نقول لكم واحد ال plan. حلقه دازت ناضيه وعجبنا. انت كيفاش خلاصة، تسالي؟ ترى باقي خلاصة. باغي ندوي انا. هضرنا. ترى الله كاش جالسين كتحلى هنا يا شيري. يوسف أصاحبي. خلاصه ديال الحلقه، والله الا هضرنا فيها على بزاف البلانات، ان شاء الله نعاودوها. J'espère public تكون عجباتو الحلقه وما تسمحوا لنا الا طولنا عليكم ولا كان شي plan.